بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك حكيم. إخوان مرحبا بكم في تتمة فورماسيون ديال اناليز سومي كونديكتور. دونك دابا وصلنا ليكزيرسيس نيميرو 7. دونك من بعد ما شفنا 6 تمارين ضروري غنكون دابا بدينا كان المستوى ديالنا بدا كيطلع في ليكزيرسيس ديال التيور. دابا غادي نطلعوا شويه النيفو. دونك بالنسبه ليكزيرسيس 7 pour le montage suivant. تعرفوا على المونتاج on a واحد 3 diodes en parallèle, on a 3 tensions E1, E2 et E3, on a générateur de tension E et résistance R. بالنسبة les valeurs de tension E1 égale 30 volts, E2 égale 10 volts, E3 égale 15 volts, E égale 10 volts. La valeur de la résistance égale 20 ohms, tension de diode égale 0,6 volts. Donc, أول حاجة اللي كنتراسيو لو طونسيون VAK 1 VAK 2 et VAK 3 وهذه هي K بوان ديال الكاثود وهذه بوان ديال الانود. واضح؟ بالنسبة هذا هو الجينيراتور طونسيون ديال الجينيراتور E. بالنسبة للطونسيون R IR علاش درتها هابطه؟ لان الطونسيون غادي يكون يضرب المال وغادي يجي من الكره وغادي يجي من هنا، دونك الطونسيون خصو يكون هابط. فوالا دونك دابا غادي نشوفو لا ريبونس ديال كيسيون A. Montrer qu'une seule des 3 diodes est passant et préciser laquelle. داك شنو هو الديود الوحيد اللي غادي يكون باسون ولا لي ديود الاخرين غادي يكونوا بلوكي. واضح؟ دونك دابا lorsque D1 conduit إلا كان par exemple diode D1 conduit حنا غير كاحتملنا شنو غادي نصيبو؟ غادي نلقاو VK كتساوي ليا E1 moins VT1. Voilà, et là, lorsque D1 conduit, il a qu'un diode D1 conduit, on va voir VK qui c'est E1 moins VT, on va voir E1 30 volts moins VT il y a 0,6 égale 29,4. Donc 29,4 c'est période E2 et O3 E2 O3 égale 10 volts ou là 15 volts. Donc madame لقينا VK كبر من لي جينيراتور، donc VK est supérieur les deux générateurs E2 et E3, donc seule la diode D1 est passant. Donc seule la diode D1 est passant. غادي نشرحو هادي مزيان باش كلشي يفهمها. ندير واحد المثال. Par exemple عندي واحد résistance R entre deux points A et P. Voilà la tension de la résistance et AP IRAP. واضح؟ donc هنا بغينا tension IA. Tension IRAP égale quoi? Égale IA moins IP. هذا هو فرق الجهد اللي كنا قرينا في الباكالوريا. يعني هاد الطونسيون ديال لا ريزيستونس راه كيساوي الطونسيون A ناقص طونسيون P. نفس الشيء اللي درت هنايا. بالنسبة إلا بغيت أنا طونسيون VK هذا راه كيساوي ليا طونسيون E moins VT. إلا بغيت طونسيون ديال الديود راهو 1 moins VK، بغيت VK راهو 1 moins VT بحال. دونك دابا لقيت أنا VK كيساوي 29.4، يعني راه كبر من هاد الجينيراتورات. دونك راه الديود الوحيد اللي باسون راه هو D1. علاش؟ لأن لقيت طونسيون VK دوز ليا واحد طونسيون فايسين هاد الجينيراتور هذا. دونك المسألة راها واضحة. ودابا غادي نشوفو لا كيسيون T. Déterminer l'intensité dans la résistance R
ainsi que les tensions ID1, ID2 et 3 au bord des diodes. Donc d'abord, nous avons le courant de la résistance. Le courant I. On a I égale quoi? Égale tension à la résistance. Tension, on a VK moins E à la résistance. Par exemple, دابا هادشي كامل اختصرناه في VK. On a VK moins IE moins IR1 égale 0. درنا الواد مايل ومنو غادي نلقاو I. Donc VK اللي هي 29,4 moins E اللي هي دي فولت على ريزيستونس R اللي هي 20. دونك تساوي ليا 19,4 على 20 تساوي 0.0 شي حاجة 19.4 على 20 هي 0.97 أمبير. دونك 0.97 أمبير. واضح؟ دونك إلا بغينا نعرفو أن لا ديود D1 conduit IT1 تقال 0,6. علاش؟ لأن حنا عرفنا من جات 0,6 راه هي E1 وموا VK ou bien VK عفوا كيف ما قلت لكم هنايا 0.6 راه هي VK وموا هي 30 موان فيكا اللي غدير 30 ناقص 29.4 راه هي 0.6. واضح؟ دونك إلا بغيت نعرف الطونسيون ديال اي دي 2 راه هي او 2 موان فيكا. او 2 شحال كتساوي؟ كتساوي ليا 10 ناقص 29.4 كتساوي ليا ناقص 19.4. دونك خرج ليا الطونسيون ديال الديود تاني نيجاتيف. دونك ديود دي 2 est bloqué. دي 2 est bloqué. هذا مادام 0.6 بوزيتيف دي 1 est passant. بالنسبة اي دي 3 تيغال او 3 موان فيكا. او 3 pardon او 3 هي 15 moins 29,4 غادي نشوفو 15 moins 29,4 تيغال كوا؟ تيغال moins 14,4. دونك هذا نيجاتيف. دونك دي 3 اي بلوكي. دونك سول لا ديود دي 1 اي باسون. الديود الوحيد اللي كيدوز ليا راه هو الديود دي 1. علاش؟ لان لقينا فيكا لقينا الطونسيون ديال الديود دي 1 بوزيتيف. شحال لقيناها؟ 0,6. واضح؟ دونك هذا كان التفسير. دونك بالنسبه للعلاقه الوحيده هنا اللي يقبل الواحد يكون ما يكونش عارف باش يخرج هاد الكيسيون هذه هي هذه. واخا حتى ديجا قلنا في البكالوريا فرق الجهد دائما طونسيون اي ار ا بي راه هو طونسيون اي ا موان طونسيون اي بي. نفس الشيء اللي درت هنايا. إلا بغيت نخرج الطونسيون ديال الديود راه هو او 1 موان فيكا. إلا بغيت فيكا راه هي 1 موان فيكا وغادي نلقى الطونسيون يا اما بوزيتيف ولا نيجاتيف. إلا كان بوزيتيف راه الحالة الوحيدة اللي غادي نلقى الديود باسون. إلا كان نيجاتيف راه الديود اي بلوكي. دونك كنظن سالينا في التمرين. دونك ان شاء الله غادي نخدموا تمارين اخرين ولكن لا طول عليكم نتوقف عند هذا الحد نكمل فيما بعد. ولذلك الحين نستودعكم الله ولله صديق ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.